اهلا بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على المخاوير راه متوفرين، يعني تيقلبوا عليهم surtout هنا في المغرب ولا في الدار البيضاء. يعني انا كاينه في كازا، mais كنديروا توصيل لجميع المدن، داكشي علاش كنقول المغرب. فمرحبا بنات، كاينين الموديلات اللي هي غزاله صراحه. انا في اليوتيوب ما تنزلش بزاف ديال الفيديوهات، لكن على تيك توك la page ديالي اللي هي دوجا بوتيك راه غتلقاو موديلات كثيره، ودائما كنزل فيه، يعني يوميا كتلقاوني كنزل الفيديوهات. هنايا في اليوتيوب ما تنزلش بزاف لانه صراحة كتكون الخدمة كثيره، فما كيبقاش الوقت انني ننزل هكا وهكا. كيف ما شفتوا كاينين مخاوير بالشيله وكاينين مخاوير اللي بلا شيله. هنا حاولت ننزل لكم موديلات ديال المنمر، الشكل اللي كيجي على شكل المنمر. هادو بنات راه تيكونوا بلا شيله، تبارك الله راه les modèles كيمشيو. يعني المهم حتى تواصلي معايا على الواتساب وراه تنوريك الموديلات اللي كاينين، تنصور لك كلشي وتنقول لك les prix. غير بغيت نقول لكم بنات بالنسبة لهاد المخاوير او السلعة الجديدة راه فيها تخفيضات اللي هي رائعة وبرومو غزال. بالنسبة للمخاوير هادو اللي بلا شيله كانوا 350، دابا راه تيبقاو غير ب 250 درهم، واللي بالشيله كانوا ب 550، 450، 500، دابا راه تيبقاو ب 350 درهم. تتختاري اي موديل بالشيله كتاخديه ب 350 درهم. فاللي بغات شي حاجة مرحبا، غادي نخلي لكم رقم الهاتف وغنخلي لكم la page ديالي على تيك توك، ومرحبا بكم البنات. وقولوا لي رانا جيت على طريق اليوتيوب، غندير لكم نعطيكم شي حويجات زويونين وغزالين. فمرحبا بنات.